ديالي كي دايرين مزيانين بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم العجين ديال الجبال. غنعجن عندنا هنا الطحين هو مغربل، ما شاركناش معكم التغربين. شوف تبارك الله شحال باش نعجنو خير والبركه. عندك الخميره هنايا، ها هي كنكثروا الخميره باش يخمر داير. عندنا هنا الملح، العجين كيحتاج لنا الخميره فقط. غنضيف الماء، غندخل خلطة العجين، في الجبل كنعجنو بزاف الخبز، كنبقاو في الفريغو نبقاو ناكلو منه. انتم اخوتي كما كتشوفوا العجين ديالنا دابا مر. هنايا دابا نعدلو الخبز غنقرصوه. اختي هنا كتقرص، انا كنصورها. ما عارفه العجين ديال الجبل والحراره الصراحه الله ما تقدرش تحمي برد. ها الخبز ديالي كيفاش كلتي، ها هي. انتم اخوتي دابا كنشطوا برا. الشطابه كنحطوها هايدا هنايا، كنديرو لها الماء باش كتبرد برا، نعاودو نشطبو مزيان. باش ما كيبقاش فيها الرماد. لا اخوتي دابا بدينا نعملو الخبز ديالنا صافي من لا هادي قيله 4 لا كاجي قيله ب5 قيله 4. ارمي هنا لا عقبتها. شوف وري لهم الخبز كيفاش كترمى هنايا. عندي له خبزه قيله 4 صافي صافي. ارمي هنا لا اكثر فوق ياك. صورنا في الخبز هادي كلها نديرها دابا اللي ما نعرفش ندوها. غير في الطابيه غير في الوسط.